مهند، لفها بس. هيك كنافة مبرومة عليها فستق. فستق. جاهز. شو بتساوي؟ تقدر تاكل. ولا شيء، بوثق هاي اللحظات. طيب. بوثقها عشان إذا جيت عندك يكون كل إشي موثق، شو ماكل بالضبط، شو أكلت، كله تمام. عشان بسجل لي شو باكل. قل له لو اني كنت بدي اسجل له لا بضل دفاتر ولا بضل كتب بالمنطق اصلا. لو بدي احطهم على كمبيوتر فقع وتفجر الكمبيوتر قد ما كان عندي. بسجل لي يا حبد الحلو. بطل. ايش ما بطلنا ناكل. يا زلمة هذا التلفون صار له ساعة برن. وين انقلع هذا؟ وين انقلع؟ الحمام. يا زلمة عم شو تصير نص ساعة بالحمام؟ هي هو زارع وردي بقلب الحمام؟ لا راحتنا. طيب شو هذا مكتوب؟ هذا تلفونك ولا تلفونه؟ تلفونه ليه؟ شو مكتوب؟ ام مهند. ام كيف مهند يعني طه. امي؟ اللي بتتصل له. ايه. تلفونك ولا تلفون يزيد؟ يا زلمة تلفون يزيد حطه ورا على الحمام، تلفون بصور فيه وتلفوني بجيبتي. امك غير بتصل له كايني وبعت له صوت. امي؟ ليه خالتي بتردش علي؟ بدي اشوف بيضت وجهي معك ولا لا؟ امك ولا مش امك هاي؟ صوت امي. شو بيضت في؟ شو وجهي. بيضت وجهي وما بيضتش وجهي؟ افتح. وهي الساعة 3 هون بعت لها وبعت له كمان. افتح شو؟ خالتي مهند، وحياة خالتي مهند بيضي لي وجهي. انا ان شاء الله على 3:30 جاي اخذ الاكل، وانا معزومات عندي اليوم كل خالاتي وخالاتي طباخات، يعني بدي اجخ قدامي. برجن عليك ام المهند. ولا يهمك يا خالتي، الرزات مطبوخات، بس 10 دقايق البنات بكونوا جاهزات. بس بحياتك قول لي خالتك شو حكوا عن الاكل. يعني احنا كنا نفطر اليوم على حسابنا. يعني احنا عاملين الفطور، احنا ايش عاملين الفطور، وبتخلى علي وبقول لي شف ومش شف وبساط احمر طلع بشكير. تني اروح بس على الدار، غير تشوفي شغله بحياتك ما شفتيها. تني اروح بس، طيب تني اصل الدار بس، مسافة الطريق مش مطول. امحاها بسرعة، امحاها بسرعة، تخلوش يعرف انه احنا عرفنا. مالك حامل شبشب اخوي متين يا ابو مهند؟ لا لانه عجبني، عجبني نوعيته، نوعيته منيحة، اصلي اصلي. زي حسك بتعمل شيء هيك. لا حاشا لله. اوه. بس في سؤال إلك. تفضل. الأمانة يا يزيد، قد ايه دفعت حق هذا الأكل؟ والله صراحة أبو مهند. الأمانة أنا قلت لك. صراحة؟ غالي. غالي. غالي الأكل غالي. والله معها حق، فعلا غالي. فعلا غالي. كيف عرفت انه غالي يعني؟ لأنه من عندنا، من عندنا يا واد. مهند مالك؟ من عندنا يا واد. كيف يعني من عندكم؟ من عندنا يا واد. هي تلفون. أنا شفت الواتساب تبعك، بعثت لك أم المهند بصوتها. يا زلمة، هي أم المهند، هي أخت أم صامد اللي بتحرك اللبنات. ولك صوت مرتي بتقول لي أخت أم صامد، صوت مرتي، أمه، أمه، مرتي. بعدين أخرفك شغلة؟ أنت مين سمح لك تفوت على خصوصياتي؟ طلع علي بالعلي، اطلع علي بالعلي، اطلع علي بالعلي. خليك هون. يلا. والله غير يجي العيد وانا قاعد هون. هات كرسي يا امير، امير هات كرسي. هات كرسي يا امير، خليك جوا. اسأل وردة تبعتك. بدك تعيد جوا، جوا بدك تعيد.